السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم، شلون صحتكم؟ عندنا اليوم موضوع نحكي عليه، عن موضوع الجهاز الجري، مثل ما تشوفون قدامكم الجهاز الجري. طبعا كل فترة يحتاج تسوي له الجهاز الجري تزييت للقايش مالته. هذا الزيت، هذا زيت اشتريته بزيت 3000 دينار عراقي، 3000 دينار يعني ايش قد بالدولار؟ يعني دولار ونص، تقولون مثلا دولار ونص او دولارين. تيجي تفتح هذا النقطة، اوكي، تفتح هذا همين وتخليه. نجي كسرنا هذا المادة، يكون هنا همين نفتحها، يكون هنا مثل تفتحها بأيد واحد ما اقدر افتحها. نجي هسه نخليه قطرات، واحد، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. شنو العلامات اللي يبين؟ شنو العلامات اللي يبين انه بحاجة الى التزييت؟ شنو العلامات؟ لما تمشي مثلا سرعة 60، 70، 80، تحس اكو القايش، او لما تركض تحس انه يقطع شوي، يقطع السرعة مالته، يقوم يقل هيك يقطع. هذا معناته يحتاج الى تزييت. اوكي، هذا زيت كلش مهم اعزائي، واهم شيء من هذه الشغلة لا تقصرون بهذا الشيء. هو سعره الدولارين او دولار ونص، فاشتروه احسن، لا تخلون الزيت مال مبردة، لأنه يعني هذا الزيت، نوعية زيت هذا الزيت ما يجمع التربة بالقايش، ما يجمع التربة بالقايش. هاي هنا القايش هو ما راح يجمع التربة بيه، ويفضل همين اعزائي ورا ما تخلوا الزيت يفضل تعوفوه بدون تشغيل لمدة ساعة شيء، تعوفوه لحد ما ياخذ مكانه التزييت. طبعا لا تنسون الاشتراك بالقناة. الى اللقاء.